السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. كي دايرين؟ هانيين؟ اش كتعاودوا؟ شوفوا البنات، البغري اللي حطيت لكم فيديو شورت كلشي قال لي بغيناه. المهم ها هو وجدته معكم. سمحوا لي على الاضاءه، راه لا اله الا الله، ما حيت خاسرة ليا ال ring light، نصور على التليفون بوحدو. المهم البنات، راه تيجي ساهل، اسهل ما يكون هو هذا البغرير. عندي هنا انا، حيت كاين انا وراجلي ووليداتي ما كياكلوش هما بزاف، المهم كناكلو انا بزاف. درت هنا زلافه ديال السميده الرقيقة في نص كاس ديال ال force الرطب، نص كاس البنات. الا درتو نص كيلو ديال السميده الرقيقة غديروا معاها كاس ديال ال force الرطب. درت هنايا معلقه صغيرة ديال السنيده، شوية ديال الملح، هنا درت معلقه صغيرة ديال الخميره الفوريه. غنخلط كلشي وغنبدا نضيف الماء تدريجيا. غندير الزلافه الاولى ديال الماء وغنضرب مزيان مزيان. الماء هنا راه مدفيه شويه، غير مهرسه ليه البرودة. غنخلط هنا مزيان، انا كنخلط مزيان. انا هنا البغرير ماشي غير تنحرك وكنبدا نطحن، لا، انا كنخلط البغرير مزيان، تنضربو نضربو باش ما يبقاوش ليا في دوك الخيوطه. غنزيد هنا نص باكية ديال خميره الحلوة، حيت درت غير زلافه ديال السميده. الا درتو نص كيلو اللي غندير الخماره كاملة. المهم البنات، ها نتوما شفتوا راه المعلقة ولكن راه ما كاملاش. غنضرب مزيان وغنزيد زلافه اخرى ديال الماء وغنحرك. انا كنزيد في الماء، انا كنحرك. المهم انا هاد الزلافه ديال السميده دات ليا تقريبا جوج زلايف ونص ديال الماء. ضراتني يديا وبديت تنضرب. ها هي هنا هاد الزلافه هادي راه ما عامراش، انا عاد غادي هادي راه ما عامراش، يعني درت جوج زلايف ديال الماء صافي، درت غير جوج زلايف. انا غنزيد شوية الماء وحركت مزيان البنات، حركت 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 صافي، وغنبدا نطحن فيه. شتي انا صافي هنا درت قياس زعما دابا ديال زلافه كاملة. عرفتوا البنات، غير جربوه بعينيكم مغمضين تيجي خطير البنات. صافي وغنطربوه مزيان مزيان مزيان، تقريبا واحد 3 ولا 4 ديال الدقائق وانا غير كنطحن فيه. بغيتي طحنيه بال mixeur طحنيه بحال اللي درت، بغيتي ديريه في ال Moulinex ديريه. انا ما كانتش حدايا ال Moulinex، كان مع هذا صافي هو باش طحنت. واخا راه تيعصب، تيبدا يرش تيعصب صافي. غنبقى نطحن فيه، نطحن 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 صافي، وغنغطيه وغنخليه. شتي السر ديالو ما كاينش حكا ديك الحاجة ديال غير خلطي وطيبي. شتي اللي كتقول لكم في الفيديو واش خلطي وطيبي، راه ما دارتش غير معلقه صغيرة ديال الخميره، دارت معلقه كبيرة ولا جوج المعالق ديال الخميره. انا ما تنبغيش نكثر الخميره، تنبغي يبقى طبيعي زوين، وتنعطيه حقه في الخميره، كنخليه حتى كيخمر مزيان عاد تنبدا نطيب فيه. المهم البنات، راكم وليت ما بقيتش بغيت نبقى نهضر في الفيديوهات، بغيت نبقى غير نكتب، ولكن ما عندي ما ندير. كاينين الناس اللي ما كيقراوش داكشي باش كنفضل نهضر، واخا راه الصوت الله يجيب. راكم عارفين هاد الوقيته انايا الحساسية كتكون دايرة فيا ما بغات. ايوا واش غندير؟ شوفوا البنات هنا كيخمر، هنا راه خليته انا خمر، انا راه خليته واحد الساعة اللي خليته. المقيله ديالي العجيبة اختي كنخليها حتى كتسخن ونديرو اختي يبدا يتفكع ليا. شوفوا البنات هنا راه ما حبستش التصوير، يعني هنا راه كلشي واضح باين قدامكم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كي غادي بحال هكا، كلهم اللي حطيتها غتبقى، اللي حطيتها غادي تفرقع، اللي حطيتها حتى وحده ما تفصلت ليا الحمد لله، كله مشى ليا فحال هكا. وما نعاودش ليكم والله الا عرفتي تيجي بنين مع زبيده وعسيله، وراه ما يمكنش، راه روعه الروعان. غير هو مرة طيب جوج ثلاثة نمشي ندير ليها الماء باش تبرد شوية ونعاود نردها. شفتوا العافية؟ العافية راه واخا تكون مجهده ماشي مشكل. ها نتوما البنات شوفي تبارك الله كيجي. عرفتوا البنات راه ما يمكنش، راه تيجي كيحمق. غير جربوه، بالنسبة للمبتدئات غير جربوه. وردوا عليا الخبار. شوفي تبارك الله، شوف شوف. صافي هنايا المقله، صافي هنا المقله سخنات ليا بزاف، غادي نحيد هذه وغادي نمشي ندير ليها الماء. شتي انا راه وريتكم زعما الماء اللي هبط، خليها تسخن واحد شوية ونحط عليها البغريره. صافي حتى كنكمل الكمية اللي عندي كاملة البنات. ايوا هو اختي والله البنات الا التليفون ما عطاهش حقه في التصوير، قسما بالله اما عطاه حقه في التصوير عصابني، ولكن ما عندي ما ندير. الله يجيب رزق باش ناخذ ديك ال ring light. شوف شوفوا كي تيجي، شوف ومحمر، شوف شوفوا كي محمر فل، وهكا العبيبي ما يتقطع ما والو البنات. عرفتي بغيتكم تجربوه صراحة. شوف ما شاء الله عليا. وخلاص البنات، اللايكات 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 والتعاليق الزوينة في حالكم، وكنحماق عليكم الحبيبات ديالي. وها هو اختي واحد البريريت ديالها تاي بالسلميه والنعناع العبدي، ما نقولش لكم. يلا الكبيدات كنحماق عليكم.